نسخ الحاجات دي؟ ده ب60؟ ده كام؟ 60. واللي زي ده 60. وده الحاجات دي كلها مستعمله صح؟ والكبه دي كبه؟ اه بكام؟ امال ايه؟ خلاص عصاره بكام؟ يا عم 45. 45. والحاجات دي انت قلت 50 و70 ولا كام؟ دول ب80. ب80. اي واحد ب80؟ ده ايه ده؟ ده مفتاح بتاع العربيه. ده مفتاح العربيه شغال؟ اه بكام؟ اسالني حاجه. ده بكام يا ام محمد؟ ب 100. اي حاجه هنا ب 100. اي حاجه ب 100؟ ب 100. ده حاجات مدرسه، هي بناطيل قماشه جميله وخامه. الخامه بتاع تحفه. ده لبس مدرسه اهو، بناطيل وتيشيرتات. ده تيشيرتات اهي حلوه قوي، دي جميله. تيشيرت ب 100 جنيه والتيشيرت ده ب 100 وده كمان ب 100. تيشيرت ب 100. شايفين التيشيرتات دي كلها 100. بنطلون ده ب 100. حلو، القماشه بتاعته جميله. وده كمان 100. وسويت شيرت اهو 100. لبس مدرسة، ده كله لبس مدرسة. وده حلو. انت كل يوم فرشة بلبس مدرسة ولا بتنزلي حاجات تانية؟ لا، في المدارس مدارس، انما انا عندي اساسي سجاد. سجاد اه. والتيشيرت هناك ده ب 35 فعلا، ما تلاقيهوش ب 35. 30؟ 35 بعد 65. 35 ده ب 100. حلو قوي، ده جميل. 35؟ اه يا باشا. تصفيات ده تصفيات 35. وده كمان 35. ده كلها هي تصفيات. حلو قوي ب 35. وده كمان 35. جميلة بجمة الشيخ ده 35 بس حلو. قلت لك بعد 65. 35 ده كمان 35. 35 وتبي تطلع؟ لا طبعا لا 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 ما تاخدش طبعا. لا ما بتطلعش. اه دي حال كل التيشيرتات ديت ب 35. جميلة. ده شايفين الرسمة دي؟ دي ب 35 جنيه. بكام دي يا حاج؟ 650. 300. 350 بدل 700. هي شغالة يعني. دي كلها تيشيرتات ب 35 جنيه. الشنطة دي بكام؟ ها؟ ايه؟ 10؟ ما لها يد؟ حلو ما شاء الله جميل. 20؟ تيشيرت ب 120، بنطلون ب 120؟ الله، عرض يعني. دي لبس مدرسه هو يا بنات. تيشيرت ب 100 صح؟ في كبير عن كده ولا هو الحجم ده بس؟ سنتين. تيشيرت ب 100 والبنطلون ب 125؟ 120. ماشي. انت اسمك ايه؟ ياسين. حلوة قوي التيشيرتات اهو. الاحمر ده كورة لحد 3. دي تيشيرتات اهي، التيشيرت ب 100 120. كورة لحد 3. ده لبس مدرسة اهو يا بنات. لبس مدرسة. ما تجيب رقمك. هات رقمك. هات رقم تليفون. تليفون صاحب الفرش.
بدا 25. هات رقم التليفون. 125. اول سنه للولد. ده ب 100 جنيه تيشيرت ب 100 جنيه. انا هقول لك قلت لك على الفيديو. على الفيديو. شطوري. ده اه 100. بناطيل اه. صوري الشغل اللي انت ماشي. ام ايه بقى؟ بتفرش هنا كل يوم؟ كل يوم ثلاث؟ كل يوم ثلاث بتروح اسواق تانية؟ لا كل يوم ثلاث. كل يوم ثلاث؟ اه ماشي. ده بناطيله هي بنات البنطلون ب 125 صح؟ 100. بنطلون ب 100. تيشيرت 100 والبنطلون ب 100؟ والجاكيت اللي هو المدارس برضه ده ب 100. اه ده ب 100. البنطلون ب 120. ده ب 100. حلو قوي. ده ب 100. قلت ب 10 صح؟ ب 10 صح؟ دي ب 25. بعمل ب 10 ب 25. والله ده التيشيرت ده ب 5. كانت التيشيرتات دي كلها تصفيات عليها، بدل بعد ما كانت ب 65 جنيه بقت ب 35. في منها اشكال كتير بس هي مقاساتها صغيره شويه زي ما انتم شايفين كده، والواناتها كلها حلوه، عليها رسومات كده، في رسومات من قدام، في رسومات من ورا. دي ب 350 بدل 700. دي سخانات وحاجات، في حاجات ب 70، حاجات ب 60، حاجات ب 80. الكشاف ده بكام؟ الكشاف بكام يا دي سخانات بقى، حاجات ب 80. دي 80؟ 80 60 80 80 60 ده 50. امسكوا كده. حلو والله. 50 عندهم حاجات حلوه قوي.